عسلامة عسلامة، شنو أحوالكم؟ شنو تكونوا لاباس؟ حبيت نشارك معكم شوكولاتة دبي. enfin وصلتني، نتصور روحي bien sûr انا اخر واحدة في العالم ذقت شوكولاتة دبي. الناس الكل شريوها، الناس الكل لقاوها، انا ما لقيتهاش. انا هنا في المانيا الحق بحذايا ما لقيتهاش، وهذه اللي تشوفوا فيها راني عديتها اونلاين باش تبداو تعرفوا، عديتها من كوفلاند اونلاين. شوفوها قديش صغيرة، هذيك يتراو فيها قد الطرف، هذيك ب10 اورو، خذيتها ب10 اورو. حبيت نذوقها ونقول لكم بالحق معناتها شنو معناتها مطعمها وشنو عجبتني ولا ما عجبتنيش. حبيت نقول لكم زاده بصراحة، خاطر ريت برشا يذوقوا فيها اللي عايشين بالخارج et surtout اللي عايشين في المانيا، قالوا معناتها par rapport على les chocolats الموجودين هنا معناتها عادية عادية على الاخر. ساعة كي حليتها vraiment مش normal. شوفوا هاكم تراو بعينيكم، بالحق راهي معبية مش normal، كلها pistache ومطعم كنافة بنينة على الاخر. عجبتني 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 مش normal، بنينة على الاخر. صحيح غالية شوية خاطر هي صغيرة ب10 اورو، مش واحد باش يشريها كل يوم، اما بالحق كي يشتريها معناتها الحق السوم تستحقه. حبيت نوريكم الحديد هذا اللي خذيته، هكا سمو 14 اورو 99، خذيته من ألدي زاد، عجبني مش normal، حديد بال vapeur. هذه العباد اللي تحدد ديما واللي تبدا surtout مزروبة، مثلا باش يمشي يخدم واحد وما عندوش برشا وقت باش يحدد، حاسيلو vraiment efficace على الاخر. تاخذ الحاجة معناتها تعلقها في حاجة وتبدا تحدد بال vapeur، صدقني efficace مش normal. سومو رخيص، معناتها هاك شفتو 15 اورو ما فاتش، وهو efficace على الاخر. معناتها اذا لقيتوه في كتالوج نتاع الدي ولا نتاع ليدل ولا، صدقوني معناتها ما تردوش وتاخذوا منه، يسهل عليكم بالحق الحديد والتحديده نتاعو مزيانه على الاخر ويطلق بالقدا بالقدا، صدقوني يطلق بالقدا بالقدا. تحط له bien sûr الماء نتاعو بال vapeur يخدم. انا ننصحكم بيه، كان لقيتوا فرصة ولا جاتكم معناتها برومو قدامكم ما تفلتوش الفرصة واشريوا منه عينيكم مغمضين، انا عجبني على الاخر. وكي العادة والعواد وكل عام لازم نعاود نشري لهم للأولاد السيكان نتاعهم معناتها جدد، وكل brodeuse اللي نحط لهم فيهم الماكلة يهزوها معاهم، ودبابز الماء، ديما كل مرة نعاود نشريهم جدد بالطبيعة. ثم عديتهم على امازون، خديت منهم قبل وعاودت خديت منهم مرة أخرى، مزيانين على الآخر، تستحقهم جوليا وميسان وحتى يوسف وأسيل كي يمشيو يترناو تو في القراية عندهم معناتها الشغلات نتاعهم الكبيرة، أما كي يمشيو يترناو ولا حاجة كي يسحقوا حاجة صغيرة sac يهزوها يحطوا فيها دبوزة ماء، يحطوا فيها حاجة ياكلوها خفيفة. عجبوني على الاخر، عاودت خديت منهم، مزيانين مش normal، qualité نتاعهم راهي تحفونة على الاخر من داخل. شفتوهم كيف حتى كي تتبزع ماكلة ولا حاجة تنجم تمسحهم وتنظفهم، ما تصير لهم حتى شيء. انا الحق خديت منهم، عاودت خديت منهم ونصحكم بهم. هاكم شفتوهم مزيانين، سومهم في المتناول وتلقاهم على امازون، ادخلوا على امازون تتلقاوهم. وهذوما دبابز الماء اللي خديتهم لهم زادا، مش اول مرة معناتها جربتهم وباهيين، ما يتكسروش فيسع ويتغسلوا، خاطر الوحدة نتاعهم زادا كبيرة نجم تنظفهم بالقدا كي تحلهم. محلاهم، تلقى زادا فيهم برشا موديلات وبرشا انواع مزيانين. خديتهم منهم زادا مش غاليين برشا. عاودت خديتهم منهم مرة أخرى، زادا ننصحكم بيهم. الحلة متاعهم مزيانة وما يتبزعوش الماء، خاطر ساعات نشري دبابز وحتى تبدا مسكرتهم ويبداو ساعات يقطروا لي شوية، بالحق يبلوا لهم السيكان نتاعهم. هذوما لا، حتى كي تسكرهم بالحق هاكا شفتهم معناتها ما يتحلوش لما انت تحلهم بالقدا، وباهين باهين، حتى ال qualité نتاعهم qualité باهية. انا ننصحكم بيهم زادا كان تحبوا تشريو، موجودين على امازون، وغالي وشفت منهم زادا في المولا، حتى في المولا لقيت كيفهم. معناتها اللي يحب يعدي على امازون، sinon حتى في المولا موجودين. نعرفش سومهم قديش الوحدة، 10 11 حاجة هكايا. حاسيلو هكا نجرب فيهم، نحط فيهم في السيكان نتاعهم هكا يجيو معناتها مش كبار. وكهو هذوما الحاجات اللي خديتهم للأولاد، حبيت نوريهم لكم. وجيت لهنا باش نشارك معاكم الأكلة نتاعي الغريبة هذيا، أنا حاسيلو تعجبني على الآخر ونحسها ساهلة وبنينة ويحبوها. ساهلة على الآخر، حاسيلو بطاطا محشية، معناتها المكونات تلقاها في الدار وما تشدش اليد، وصدقوني يحبوها كبار وصغار، ما فيها حتى شيء. نصمت البطاطا كيما شفتوها، نصمتها بعديكا باش نرفسها، شوية فلفل أكحل وشوية ملح. وزدت لهنا شوية جبن râpé، bien sûr باش يبنن البطاطا على الاخر. ما كنت تعرفوا جبن يبنن مش normal، وين من عشاق الجبن، في اي ماكله لازم نحط فيها جبن. هذاك البلاتو اللي باش نطيب فيه. وتو باش ناخذ البطاطا ونحاول نحلها على القالب، لازم تكون جويده على الاخر، ونعبي بها القالب حاسيلو ال forme نتاع القالب الكل. وبعد باش نحشيها بالخليط اللي باش نعملو توا معاكم. جربوها وعملوها، راهي سهلة على الاخر وما تشدش اليد وما تشدش الوقت وتجي بنينه مش normal. نجم تعملوها حتى كي يجيوكم ضيوف، تزينوا بها الطاولة، ونصور كبار وصغار تعجبهم صدقوني. هذه كملت حاسيلو البطاطا حطيتها في القوالب الكل. وتوا باش نحضر الحشو نتاعها. الحشو نتاعها bien sûr ما فيه حتى شيء، قصيت طماطم جويده، قصيت فلفل، فقصت العظم، وباش نربي عليهم جبن، باش نحط شوية فلفل اكحل، شوية ملح، اكاهو حاسيلو. هذاك هو الخليط نتاعها، ما فيها شيء، طماطم فلفل وعظم و bien sûr الجبن، هو الجبن هذاك هو اللي باش يبننها. تنجم تزيد bien sûr زيتون، خاطر الزيتون زادا يبنن. هذاك هو الحشو نتاعي باش نعمل بيه القوالب. وحتى كي تحطوها في ال four راهي فيسع فيسع تطيب، فيسع فيسع. شنو هو معناتها déjà كل شي طايب، البطاطا طايبة، وإذا طايب معناتها شوية كي العظم معناتها باش يشد روحو هكا هاو تحمر شوية فيسع تطيب. تحطوها في ال four même pas تطيب، ما تعليولهاش ياسر bien sûr خاطر هي طايبة، juste كي العظم يشد شوية، كي الجبن يذوب وكهو. أنا هكا بديت نحط فك الحشو فك القوالب. شفتوا راهو ساهلة صدقوني، فيسع فيسع معناتها تعمل وتطيب، وبنينة خفيفة هكا وبنينة على الاخر. شفتوا كيفاش؟ واسمعوا شوية شوية وصل تبارك الله قداش تطيح. معناتها واحد ساعات يقلق من الماكلة العربي، يحب يبدل شوية، يعمل حاجة خفيفة، حاجة كي مبدلة. ساعات نعمل pâté، هذه زادا عجبتني وليت ديما نعملها. شفتوا فما شكون يحط الزيتون من داخل، أنا حطيته من فوق، زينت بيه من الفوق. الزيتون يعجبني زادا، يعطي goût بنين على الاخر، حتى في ال pâté أنا نحط juste الزيتون. هاكا كملت زينتها الكل. bien sûr تحل ال four قبل يسخن شوية، لازم يسخن شوية، ما تعليلوش ياسر، كيما قلت لكم ما فيهش روح باش تطيب، معناتها شوية العظم وشوية الجبن يذوب. حاسيلو لهنا كملت حمارت هكا تبارك الله محلاها ومحلى منظرها. باش نحيلكم نحط لكم شوية في صحن باش تشوفوها، صدقوني بنة على بنة. كيف معناتها شفتوا المكونات نتاعها كلها ساهلة، جبن، بطاطا، زيتون، عظم والطماطم، فلفل، معناتها كل شي بنين. نتصور أنا كان تجربوها راكم باش تعجبكم على الآخر، ساهلة وما فيها حتى شي، أنا شيخة عليها. حاسيلو توا نوصل بكم لآخر الفيديو، نقول لكم نحبكم برشا، ما تنسونيش في les commentaires، ما تنسونيش في les likes، ونخليكم في امان الله، ونقول لكم بسلامة، واستنوني كالعادة في فيديوهات جديدة. بسلامة.